السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بالنسبة في الفيديو ديال اليوم غتعرفوا معايا على الطريقة كيفاش تقدروا تسجلوا في بزاف ديال التخصصات. الا كنتي تسجلتي في شي تخصص مؤخرا وبغيتي تزيد دابا تخصص واحد اخر، باش الا تقبلتي فيهم بجوج تمشي انت تختار اللي بغيتي تكمل فيه القراية ديالك وتخلص المصاريف ديال الدراسة. المهم بلا ما نطول عليكم نبداو. غندخلو لشي متصفح عندنا في التليفون ديالنا اولا في الحاسوب، وغنتوجهوا لمحرك البحث في جوجل وغنكتبوا ماي واي اف بي بي تي. بعدا غيطلع لنا هذا الموقع الاولاني، غنضغطوا عليه. هذا هو الموقع اللي déjà تسجلتي فيه اولا اختاريتي التخصص الاولاني. من بعدها هنايا غتجي غتكليكي على هاد connecter اولا se connecter. بعدا غتفتح معاك هاد الصفحة على هاد الشكل. هنا مطلوب منك تدخل البريد الالكتروني ديالك وال mot de passe اللي كنتي دخلتي فاش كنتي كتسجل. في حاله نسيتي على ال mot de passe غتكليكي على هاد mot de passe oublié، غيوجهك لهاد الصفحة. هنا تكتب البريد الالكتروني ديالك وغتكليكي على ارسال، وغادي يوصلك واحد الرابط ديال تغيير كلمة السر في البريد الالكتروني. بعدها انا دخلت المعلومات ديالي بشكل صحيح وغنكليكي على تسجيل الدخول مباشرة. هنا غتفتح معايا الصفحة ديالتي على هذا الشكل. هنا كما تلاحظوا معايا عطيني هنا الاسم ديالي كذلك النسب. غنجي انا مباشرة نكليك على هاد inscrit ولا من بعد كيطلع لك هذا ال message اللي بالصفر على هذا الشكل. هنا انت مالك الا تكليك على هاد espace candidat، هاد الفضاء الخاص بك نتايا، هاد الاختيار اللي بالزرق الضغط عليه مباشرة. فاش تضغط على هاد espace candidat غيوجهك la page او ال profil ديالك. هذه هي الصفحة ديالك، هذا هو l'inscription اللي درت في الفيديو الاولاني، هذا هو ال branche اللي اختاريت، هذه هي l'école. من بعدها هنايا كما تلاحظوا معايا انا راه خلصت المصاريف ديال ال dossier، ما ولاوش عاطيني attacher les pièces، صافي انا راه déjà دفعت. دابا خصني نزيد ندفع لتخصص واحد اخر. غنجي غنكحز l'écran اولا تمشي لليسر ديال المتصفح ديالك، كتلقى هنا واحد الاختيارات. انت تمشي لهذا الاختيار الاخراني اللي هو nouvelle inscription اولا اضافه تسجيل جديد. من بعدها هنا اول حاجة كيعطيوك المدينة اللي بغيتي تدفع ليها، المدينة اللي فيها ال centre. مثلا انا دابا غنختار مدينة بني ملال. من بعد فاش نختار مدينة بني ملال غادي يعطيوني المراكز ديال التكوين المهني اللي كاينين في مدينة بني ملال. هنايا غنختار انا ال centre اللي بغيت نقرا فيه. من بعدها هنا يعطيوني نختار واش بغيت تدفع الدبلوم او لا qualifiant. انت تدفع الدبلوم، دبلوم هو اللي كتقرا عليه عام او عامين وكتاخد الشهادة ديالك. بعدها هنا niveau de formation، هنا انت بطبيعة الحال على حسب باش دافع، دفعتي بالباك طلع لك هنا technicien spécialisé، دفعتي التاسعة طلع لك هنا التاهيل. انا دفعت هنا غير بالتاسعه يعطيوني هنا هاد qualifiant. من بعدها هنايا غنختار le choix الاول. هنا عطيني غير واحد le choix بالنسبة لهاد المؤسسة اللي دفعت ليها ديال التكوين المهني. بطبيعة الحال le choix الثاني غنختار نفس داك le choix حيت ما عنديش اختيار. كذلك بالنسبة le choix الثالث. صافي دابا انا ساليت، غنجي غنكليك على هاد valider l'inscription. بعدها مباشرة كما تلاحظوا معايا راه تزاد l'inscription اللي درت، ها هو راه تزاد هنايا. هذا هو l'inscription الاول وهذا هو l'inscription الثاني. دابا غادي ندخل نحط الوثائق ديالي ونخلص المصاريف ديال الملف. كما تلاحظوا معايا دابا l'inscription الاول راه صافي راه خلصت ال dossier ديالي. دابا بالنسبة l'inscription الثاني خصني نعاود نفس المراحل، ندفع الوثائق ونخلص مصاريف الملف باش يتقبل ليا التسجيل ديالي. بعدها مباشرة غتفتح معايا هاد الصفحة، غنجي هنا نضغط على هاد les pièces. هنا نلقى السمية ديالي، الكنية، الشعبة اللي اختاريت. غنجي غنكليكي على هاد pièces. من بعدها فاش تكليك على هاد les pièces غيعطيوك تدخل الوثائق ديالك. كما تلاحظوا معايا هادو هما الوثائق اللي مطلوبين مني ندخل: شهادة مدرسيه، la carte nationale. وغيبقى لي دابا نخلص المصاريف ونوضع الوثائق وهكا نكون تسجلت. وهادشي الخوت دابا اللي كاين في هاد la vidéo، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش الخوت تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش الا تحطات اي مواضيع على هاد الشكل يوصلوكم على شكل notification او لا اشعار في التليفون ديالكم. يلا السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.